حكاية قديس وشهيد قصتنا قصة أبونا سمعان الإخميمي. اتولد أبونا سمعان سنة 265 في مدينة أخميم من أسرة تقية، وسماه أبوه سمعان لأن ربنا سمع صلاته واداله الولد. وكان من سمعان من صغره محب لربنا وللصلاة والصوم والقرب جدا من ربنا. لما كبر حب إن هو يتربى، راح عاش في جبل أخميم وتراب من ضمن أولاد الأنبا توماس الساحر، وعاش في الجبل الغربي في سوهاج، وعمل معجزات كتيرة جدا لأن ربنا كان مديله مواهب كتير، منهم إخراج الشياطين وشفاء المرضى. كان هو في عصر الملك دقلديانوس، وكان عصر الملك دقلديانوس معروف بعصر الشهداء. وأصدر ساعتها الملك دقلديانوس أمر إنه كل مسيحي ما يسجدش ويبخر للآلهة يقتلوه. وفي الوقت ده كان أبونا سمعان من ضمنهم، وكانت في مذبحة أخميم، وخدوا أبونا سمعان وعذبوه عذابات شديدة جدا، وكان من ضمنهم الجلد والحرق. بعد كل عذاب بيلقوا الخل أو بيلقوا الجير على جسمه، لكن رب المجد كان بيشفيه من كل جروحه وبيرجعه كويس تاني. ولما لقي الملك إن الموضوع ده اتكرر كتير فأمر بقطع راسه وينال إكليل الشهادة. كان في أول شهر توت سنة 304 في مذبحة أخميم اللي استشهد فيها 8140 شهيد. وكانت في أيام البابا بطرس ال17 خادم الشهداء. وبعد فترة كبيرة وصل جزء من رفاته إلى كنيسة العذراء في المنوفية سنة 1997، وهو شفيع المتألمين والحزانة والمرضى والعواقب. وبركة القديس أبونا سمعان الإخميمي تكون معنا، ولربنا المجد الدائم إلى الأبد آمين.